السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناتي المتواضعة. معاكم شيماء من قناة مملكة شوشو. فيديو النهاردة إن شاء الله هو ريفيو عن الغسالة الفوق أوتوماتيك التوشيبا ال11 كيلو. كانت متابعة للقناة، دخلت لي امبارح لما شافت المسحوق بتاع تنظيف الغسيل. شافت الفيديو وعجبها، فدخلت لي وقالت لي يا شوشو لو سمحتي اعملي لي ريفيو عن الغسالة بتاعتك عشان عايزة اشوفها وكده. قلت لها حاضر، فقمت بالفعل في ساعتها صورت الفيديو ونزلته تاني يوم. طبعا كل طلبات المتابعين يعني لازم انفذها لهم في ساعتها على قد ما اقدر، لان دول قبل اي حاجة هم اخواتي. فانا عملت لك الفيديو اهو زي ما وعدتك، يا رب يعجبك وتستفادي منه. قبل ما ابتدي الفيديو هطلب من حضراتكم طلب، لو اول مره تشوفوني واول مره تدخلوا قناتي ما تنسونيش في اللايك والشير وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد مني. يلا بينا نبتدي الفيديو. انا معايا الغساله الفوق اوتوماتيك، هي نوعها توشيبا. تمام. في انواع كتير بس توشيبا افضل نوع في انواع الغسالات الفوق اوتوماتيك عن تجربة، وكمان من كلام مهندسين متخصصين في الصيانة بتاعة الاجهزة الكهربائية بكل امانة. تمام. ده بالنسبة للاسم. بالنسبة للحجم هي 11 كيلو، في 10، في 9، في 7، في اكتر من كده 13. انا بتاعتي 11 كيلو. تمام. ده بالنسبة للحجم. بالنسبة للونها انا جبت اللون السيلفر اهو، في ابيض وفي يعني مدي على سماوي كده، وفي اللي هو الفضي. انا جبت اللون الفضي حباه، ونزلوا جديد منه كمان ذهبي، يعني ده جديد. انا حبيت السيلفر عشان لون الديب فريزر ولون التلاجة بتاعتي وحطاهم كلهم مع بعض في نفس المكان، فحبيت ان هما كلهم يبقوا لون بعض، فانا جبت اللون السيلفر. بالنسبة بقى لنظام الشغل هوري حضراتكم. دي لوحة التحكم، هي طبعا كلها تاتش. تمام. ودي منظرها من فوق اهو. الغطا اهو، بس معلش هو شفاف وانا مش عايزة ابان على قد ما اقدر اهو. بتفتحيه على مرحلتين، يعني بصوا بسم الله الرحمن الرحيم. ادي كده مرحلة بيبقى متني من فوق كده، وممكن تفتحيه على المرحلة التانية اهو اهو، بيبقى شكله كده. شايفين حضراتكم اهو. ده بالنسبة للغطا. بالنسبة للوسع اهو بسم الله ما شاء الله زي ما حضراتكم شايفين معايا، هي 11 كيلو. طبعا هي من جوه ستانلس، جميلة جدا ما شاء الله وكبيرة وبتشيل حاجات كتير وبتنظف الغسيل. انصح اي سيدة عايزة تغير الاوتوماتيك لفوق اوتوماتيك تجيبها، عمرها ما هتندم. ده بالنسبة لشكلها من جوه. دول بصوا دي، وهنا في واحدة كمان، دول اللي بينزلوا المية عشان يملوا الغسالة وعشان الغسيل يتغسل. هشغلها لكم برضو كمان شوية وهوريها لكم. وهنا الغطا ده بيحطوا فيه الدوني عشان ريحة الغسيل تبقى حلوة. وده الدرج ده اهو بصوا، هنا بيحطوا المسحوق وهنا ممكن يحطوا الكلوروكس اهو، بيتفتح ويتقفل كده بكل سهولة. تمام. واللي تحت ده الفلتر اللي بيطلع بقى بقايا القماش، بقايا الفتل، بقايا اي حاجة عشان يحافظ لك على الغسالة، ما يخليش الغسالة تبوظ. بيتفتح كده ويتقفل اهو، بتدوسي عليه تحت كده اهو، بيتفتح ويتقفل. انا فتحته لقيت فيه من شوية فتل كتير قوي وشلتها. وده برضو بتاع الدوني اهو، طبعا انا ملمعاه، بس طبعا دي بقايا التسخات كلها. هديها دورة خل عشان تنضفها وهوريها لكم هتبقى زي الفل. ودي دي بتقعد تلف بقى، هي دي ايه اللي بتنضف اللي من تحت دي المروحة. تمام. ده منظرها من جوه. بالنسبة بقى نيجي لوحة التحكم. بصوا حضراتكم، ده تشغيل اهو، هتدوسي عليه بسم الله الرحمن الرحيم
كده هي اشتغلت. ايقاف لما تحبي تطفيها تقفليها من ايقاف. درجة الحرارة في ساخن، في دافئ، في بارد، حسب نوع الغسيل وحسب الاتساخ هتشغليه. يعني انا مثلا هعمله على دافي لاني بس هوريكم بس دورة خل تنظيف، انا مش هحط غسيل بس حابة ان انا اشغلها معاكم. تمام. ده عدد الساعات هيكتب لك هنا. الغسيل هياخد ساعة، هياخد نص ساعة، حسب الدورة اللي هتدوسي عليها. تجفيف الدوران السريع، ده بقى لو انت عايزة الغسيل يتعسر جدا جدا جدا، ما يبقاش فيه ولا نقطة مية واحدة. انا ما بشغلهوش الصراحة، ممكن اعمله في الصيفي لكن في الشتوي لا، او في الستاير او في الملايات لا، عشان طبعا هيكسر الغسيل. الدورة بتدوسي بقى اعتيادي اللي هو الغسيل العادي، تقيل اللي هي الغسيل الشتوي، لطيف الغسيل الصيفي. البطانية ممكن تغسلي فيه بطانية بس ما تبقاش تقيلة قوي، يعني مثلا 5-6 كيلو، عشان لسه لما تملى مية حجمها هيزيد، عشان تحافظي على الغسالة ما تبوظهاش. واوعي تحطي مثلا عندك بطانية 10 كيلو تحطيها هتبوظ. في سلفتي عملت كده غسالتها باظت، فبرضو انا بنصح وبقول للأمانة. وفي النقع، لو عايزه تنقعي غسيل ابيض مثلا عشان هو شديد الاتساخ، برضو بتدوسي على الدوره فبتتحكمي في البرنامج. وفي تنظيف الحوض اللي هو تنظيف الحله اللي بالخل اللي هوريها لحضراتكم دلوقتي. طبعا لما تحبي خلاص تظبطي كل حاجه هتدوسي تشغيل هيشتغل. ولو انت مثلا نسيتي تحطي حاجه هدوم ولا حاجه هتدوسي توقف مؤقت، هتفتحي الغساله هتحطي الهدوم وبعد كده هتدوسي تشغيل وتقفليها، هتكمل غسيل عادي جدا. تمام. بالنسبه هنا لمستوى الماء، بصوا من 2 لتر ل 7 لتر حسب كميه الغسيل هتملي الميه. غسيل مثلا عايزه الغسيل قد ايه، مثلا ممكن تدوسي 12 اقصى حاجه عشان تنضفي الغسيل حسب الاتساخ. شطف مثلا ممكن تدوسي مره او 2 او زياده. انا الصراحه بعمل الشطف دايما 2 اهو عشان يبقى نضيف. دوران سريع اللي هو التجفيف، بتدوسي دقيقة او 5 أو 9، انا بعمل دقيقة بس عشان بخاف ان الغسيل بتاعي يتكسر. تمام. بيبقى فيه هدوم خروج وكده. وهو ده شكل لوحة التحكم كلها، انا ظبطت البرنامج خلاص. تمام. بصوا هدوس كده تشغيل، بسم الله. بصوا حضراتكم المية بتنزل اهي، شايفينها. هسيبها تنزل. وبعد كده كمان جايبه ايه، جايبه ازازه خل معايا اهي، هحط كده زي ما حضراتكم شايفين معايا مثلا ربع ازازه خل. ممكن تعملي الموضوع ده كل شهر مره عشان نظافه الغساله. هتحطي الخل والميه والغساله هتتملي وهتغسل. وبعد كده بتعصر وبتضرس الميه اللي فيها، ودي اسمها دوره شطف للغساله. بتخلي الغساله زي الفل، بتطلع الاتربه، بتطلع الاقمشه، بتطلع اي حاجات مثلا مطرح الغسيل مثلا معلمه في الاستانلس، بتخلي الدنيا فله. طبعا البخار ابتدى يطلع لان انا عاملاه على دافي. تمام. عشان ينضف كويس زي ما حضراتكم شايفين كده. بصوا حضراتكم انا شغلتها قدامكم، بصوا بتطلع الميه اهو من المكان ده، والمروحه تحت بتلف وكمان بتطلع من المكان ده ميه اهو. وظبطتها على الساخن عشان تنضف اكتر. وكمان عملت على تنظيف الحوض. هتاخد بصوا الساعه بتتكتب لك هنا 65 دقيقه، يعني حوالي ساعه و5 دقايق عشان تاخد الدوره بتاعه التنظيف بتاعتها وتغسل وتصفيها وتخليها زي الفل. وكده ابقى قدمت لحضراتكم ريفيو كامل على الغساله التوشيبا الفوق اوتوماتيك 11 كيلو السيلفر. يا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا من حضراتكم ووفيت وما نسيتش اي حاجه، قلت كل حاجه. وانصح اي سيده مثلا متزوجه او انسه مخطوبه لسه هتتجوز،
ما تجيبش الغساله الاوتوماتيك، تجيب الغساله الفوق اوتوماتيك. بتوفر في الوقت وبتوفر في المجهود، بتوفر في المصاريف وفي المسحوق. بتحط لها مسحوق عادي. انا كنت عامله خلطه، لو تحبوا حضراتكم ترجعوا وتكتبوا مملكه شوشو المسحوق الموفر هيطلع لكم ان شاء الله، تستفادوا من الفيديو. وعملت امبارح برضو فيديو عن الخلطه الجباره بمعلقه واحده تخلي غسيلك زي الفل. فبتغسلي بالغساله دي، ميزتها ان هي بتغسلي بالمسحوق العادي، فهتوفر معاكي جدا في المسحوق وفي مصروف البيت. دي حاجه تانية بتوفر كهرباء، بتسحب كهرباء اقل من الغساله الاوتوماتيك. وطبعا كلنا عارفين ان الكهرباء غليت، فاحنا بنحتاج نوفر على قد ما نقدر. بس انا كده قلت لكم كل حاجه عنها. انا مشترياها بقالها سنتين معايا، بسم الله ما شاء الله، جميله، اقتصاديه، موفره، بتشيل كميه غسيل كبيره. بدل ما اغسل مرتين في الغساله الاوتوماتيك بغسل مره واحده في الغساله الفوق اوتوماتيك. على فكره انا لسه عندي الغساله اوتوماتيك ركناها في البلكونه ما اتصرفتش فيها، بس بجد دي اختراع وريحتني. بالنسبه للناس اللي بتقول ان الغساله ما بتنضفش، هعمل لكم ان شاء الله قريب جدا، انتظروني، فيديو عن ازاي تخلي الغساله الفوق اوتوماتيك تنضف ومن اول مره ومن اول استخدام بكل سهوله وبكل بساطه. هعمل لكم الفيديو وهنزله لكم اليومين الجايين، بس حضراتكم فعلوا الجرس عشان يوصل لكم اشعار اي فيديو جديد انا بنزله. وبحب في اخر الفيديو برحب بكل المتابعين الجداد اللي اشتركوا عندي، وحبايبي اخواتي العرب شرفتوني ونورتوني. بالنسبة لسعر الغسالة، هي انا شارياها من سنتين ب5,500، 5,500. دلوقتي انا سمعت ان هي والله اعلم يعني وصلت ل7,000 او 7,500، يعني تقريبا زادت 1,500 او 2,000. تمام. وبكده ابقى خلصت الفيديو، وان شاء الله انتظروني في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.